غتكون رحمانيه هذه. بغيت لك انا هادي اخويا، وجهها كحل زينة. عبد اخو. عبده. قال لك خايلكم يا عبده وكاع ما كتهدى. 120 اخويا، هو مسكين باغي يمشي على قد الجهد ديالو. تحياتي، يلا الله يعاون. الثمن ديالو الاخر راه جايب عندك السيد باغي يشري. انا ما ليا والو. من المرقد، من المرقد. حتى خنيفره. من خنيفره الخوت، خنيفره زينة صح. تبارك الله. 4000 درهم، كلشي 4000 درهم. 96 هذا راه اكبر مني، خرج جاب 64. هذا البروج. مرحبا سيدي. قال لك شوفوا الناس البروج غير حل الباب ودوزان مع البراج. شوف. اييه. صافي 62 خلي السيدي. 62 خلي يخدم لك. ها؟ 64 الخوت، هذا 64000. جينا هذا السيد 64. قلنا من داك التليفون باش يجوا عندنا. تحته كيفرم هذا، كيفرم الخوت، ها كيفرم فيه. الثمن زوين. لا كان الثمن زين والنية صافية ان شاء الله غيكون خير ان شاء الله بإذن الله تعالى. كلشي بخير. الله يبارك فيك. وانت المرقد منين؟ المرقد سيدي بنور. سيدي بنور. سيدي بنور. وانت ناس دكالة الله يعمر. هذا المرقد ديال ولاد سعيدة الخوتة يقول فيهم مولانا 74. اوزود. يا سلام يا سلام. وهاد الماركة هادي تبارك الله لا مليحة تبارك الله. ثمن واحد ولا؟ اللهم بارك. هذا هو 110. شحال ديال الثمن ديالو؟ كنقولوا 7000 درهم. ومن المرقد؟ الشياضمه. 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 7000. داكشي يا سلام. غتكون ازيلال حتى هي. والحاج حتى المرقد. تبارك الله زوين. 70 شحال؟ 73 الخوت تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. 64 64 64. حزمه بحال وان. وانا جيت اليوم ان شاء الله الرحبه ديال ولاد عزوز الخوت، الرحبه ديال ولاد عزوز. غنبارطاجي معكم الاغنام اش دايرة، اش دايرة الغنم واش داير الثمن في هذه الرحبه ديال ولاد عزوز ان شاء الله الخوت. وبقاو معايا في هذا الفيديو، وكنشكركم على الدعم ديالكم وعلى les likes ديالكم وعلى ال partage ديالكم، وتحياتي لكم جميعا. يلا الخوت let's go نمشيو المهمة ديالنا ان شاء الله. انا خويا التام يا تبارك الله الزين ياك. هادي غتكون رحمانيه هادي، بغيت لك انا هادي اخويا، وجهها كحل زينة. الثمن دابا ان شاء الله. العتروس انا ما كرهتش نعيط لشي عتروس اخويا، العتروس هو مليح زينة ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. كاين المليح هذا ديال رحامنا ولا بني ملالي؟ وبخيرين. وانتم هاد الخير منين؟ عبد اخو. عبده. قال لك خايلكم يا عبده وكاع ما كتهدى. وابو عبده جاو عندنا دار ابو عزه. وانت شحال كنقولوا هاد الخير شحال؟ وي شوف راني جيت لك واحد السيد راه باغي يشري مسكين، راه ولد البلاد. ها؟ شحال كتقول الخير؟ راه باغي نشري، باغي السيد باغي يجيب، والله الا جيبو باغي يشري بالله. دو معايا ثمن معقول. ثمن معقول اخويا كنقولوا 120. 120 لواحد ولا شنو؟ 120. لا جهدو ماشي 120 اخويا، هو مسكين باغي يمشي على قد الجهد ديالو. تحياتي، يلا الله يعاون. مليحة والله يا سلام. الوجه احمر كتكون زوينة اخويا، بلديه بلديه مليحة. شحال غيقول لنا الثمن ديالو؟ بغينا نشوفو. باغي شحال كتقول الثمن ديالو؟ 100. الثمن ديالو الاخر راه جايب عندك السيد باغي يشري. انا ما ليا والو، لا شاري بحالي بحال انا صومتو. انت صومتي 100؟ هذا راه صومو 100 السي وجه احمر. صغيرة صغيرة شاليد صغيرة. ومول هنا شحال كتقول في هذا الحي هذا؟ 70. وتعالى جبدوا لي وقلبوا تاخذوا فرطاسه الثامن ماشي مشكل. تعالى جبدوا لي هذا الحي، جبدوا لي. قلب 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 المعلم. شكون كيعرف يقلب فيكم؟ شكون؟ هو معلم، شي واحد كيعرف يقلب؟ هما الخنايفره الخوت، خنايفره كيقول 70 70 70 70. 70. كاين المليح في باقي. كاين المليح. ها الخيورات الخوته. جالي. الخيورات الخيورات. لا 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 لا، لا كانت في شي حاجة بلاش، خاص تكون في شي حاجة، تكون شي حاجة مليحة. شوف شحال الثمن ديال امي المرقد. خنيفره خنيفره. خنيفره. مشرفين اخويا، مرحبا بناس خنيفره. في شي حاجة في العين، ماشي هذا اللي فيه شي حاجة في العين ما تديش. شحال كتقول فيه الثمن هذا اخويا؟ 96. قال لي شي هنا كنشوف اخويا. ها 96، هذا راه اكبر مني، خرج يجاوب 64. والله الا خرج يجاوب 64. الله يبارك راوية فيك. البلاد البروج. مرحبا سيدي. قال لك ها شوفوا الناس البروج غير حل الباب ودوزان مع الماء. شوف واش تريد هذاك الحاولي اللي شاته شحال داير ان شاء الله؟ هذاك اخويا كنقولوا فيه 110. وهذا؟ هذا 120. 120. والله يسهل، الله يسهل. الله يحفظك. كاين المليح، كاين المليح تبارك الله. الله يسر الامور. امين. انت كي داير خالد؟ ولا كلشي مزيان هاني؟ غتصاوب معنا في هذا الخير ان شاء الله. نديو عندك اليوم، نديو عندك دابا يمشي. مرحبا بولدي. يلا قول لي. يلا قول يلا. يلا قول لي. على 72 يلا. 72. اي راه مليح. قعدوا لي من الوسط، قعدوا. قاعد يوري والو، لا حبوب لا والو والو. حكم حكم حكم. والو. حكم حكم. شوف والو، ما عندنا لا ميكا لا والو، مرقداش توقف. عطاك 60. لا قد 62. زيدوني جوج. صافي ما كاينش. 62000. شوف كاميرا راه المغرب كامل غيتفرج فيك. مرحبا مرحبا بولادي، مرحبا. 62000. مرحبا. 62. زيد هذه الفلوس. دابا باقا جوج، لا باقا جوج، ما عليك. مرقد زين. مرحبا اي. صافي 62، خلي سيدي. زيدوا فلوس. شتوكا شتوكا. واه. هاي تباها. غيجي تشي شتوكا شرب كوكا. وي وي، هي اللي تحيد المرض من المصران. يلا قولوا. صافي خلي 62، خلي. لا زيدني الفلوس غنبيع. الله يجعل البركة. والله الا بغيت. الله يجعل البركة. والله الا اش غنزيدوك 1000 ريال، 1000 ما ريال شفتك غنديروها بالك. راسو. والله ما شفتك بالك، اذا كان 1000 نخليه لي. الله يجعل البركة، الله يجعل البركة ويسر الامور. خلينا نجي نشري مع عندك اصاحبي. ما يعيدوا عندنا. راه غيجيو يعيدوا مع عندك. في الاخر يعيدوا عندنا. صافي سير 62000 غنعطوك. وصافي راه خدينا ب 64 الخوت، هذا 64000. جينا هذا السيد 64. قلنا من داك التليفون باش يجوا الله عندك. يربحكم. قول قول. زيد. 05 45 47 76. مرحبا بك. مرحبا بيا، مرحبا. غير شوف معاكم الكوري. يسروا مع الناس، يسروا مع الناس. واللي جا عندنا ما ردوش بلاد. يلا سيدي. اللي جا عندنا يعيد. هذاك الشيء اللي بغينا. احنا جايبين كلشي يعيد. عطية 64، جبد اللي لي عنده 64. يعيد. واحد. حمالة كانت معنا راه النمرة عندنا. الله يسهل. خاصنا نديو، غنديو، ها يكون خير، يكون خير. شنو كيدير؟ والكساب الصغير، ها الكسابه الصغار تا هما تستاهلوا التشجيعات. شحال داير الثمن ديال هذا الخير؟ هذا 120. 100 120000. يا. تبارك الله. اخر ثمنه؟ اخر ثمن 116. 116. ايه. وحيتي من 4000. تا بديتي كتهبط فيها من تحت لتحت. كيفرم هذا، كيفرم، ها كيفرم، ها كيفرم فيه. 116 غيوصل حتى يوصل ل 100، 110000. الله ييسر الامور. غنضحكوا. ومن المرقد؟ من جماعة سحايم. جمعية سحايم. جماعة سحايم. جمعية سحايم قرابين لينا، قرابين لينا، ما بعديش بزاف. دكالة دكالة. دكال. ها؟ فين بلاصة دكال؟ ماشي انا على الاصل ديال الوالدين. تاع سامع واقيل. انا جمعية سحايم، نتوما إيه. قرابين. مرحبا مرحبا. بينكم وبين الوالدية ما بينكمش بزاف. مرحبا. الله يسر الامور. امين امين الدرما. تحياتي لكم. وبخير. اللهم لك الحمد. وكي جاتكم هاد الرحبه؟ والرحبه زوينة، البيع اللي ما كاينش. ودابا يكون البيع ان شاء الله. شي خاص غير الثمن يكون زين. الثمن راه زوين، راه الا كان الثمن زين والنية صافية ان شاء الله غيكون خير ان شاء الله باذن الله تعالى. الشريك. وهاد الخير شحال كتقول فيه الثمن؟ 120. 120 الثمن الاخر. راه المليح هاد. الله يسر راه الامور السوق. اخويا، الله يسر اللهم الامور، الله يسر الأمور. المرقد سيدي بنور، سيدي سيدي بنور. بنور. آه. تحياتي للناس سيدي بنور، ما بيناتناش بزاف، ما بيناتناش بزاف. دكاله كاع حنا دكاله. كاع حنا دكالة. زاوية سيدي كاع اسماعيل، مغاربة. اصل ديال الوالدين من زاوية سيدي اسماعيل. أيوة. وتحياتي لكم والله يعاونكم والله يسهل عليكم، الله يعاونكم. لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الله يبارك فيك. وانت المرقد منين؟ المرقد سيدي بنور. سيدي بنور. سيدي بنور. وانت ناس دكاله الله يعمر هذا. أيوة. انا دكالي انا من ولد عمكم هو. انت دكالي. بلاد الوالدين من تم. الحمد لله. زايدين في دار بوعزه. كبرنا هنا زاوية سيدي اسماعيل حنا. احنا الزاوية من هنا. الزاوية من هنا. عند العقبة الحمراء. عند العقبة الحمراء. آه. وراه قول فاميله، الله يسر الامور. ناس دكاله، ناس دكاله راه وجوههم مبشرين وعبده كلشي المغاربة يا سلام. هاك تقول هذا هو. 110. الله يسر الامور. هذا الخوت. قال لك démarrer الحديد وطلع ولاد سعيد. الله. هاي هاي هاي. مليح تبارك الله. 120. كلشي 120. ومين المرقد مين؟ عم هنا المرقد ديال ولاد سعيد الخوته يقول فيهم مولاهم 74. المرقد ديال ولاد سعيد بخير. المرقد وقع على رحامنا وقع. لا عزيله. ها؟ عزيله. الناس ديال ازيلال، تحياتي للناس ديال ازيلال كاملين. صح. الناس ديال بني ملال، ازيلال، بين الويدان، اوزود، يا سلام يا سلام. وهاد الماركة هادي تبارك الله كتكون واكله العشوبه الخوت، راه كتكون واكله العشوب الزعتر. الناس ديال ازيلال راه لا عمرها دار وما كيغشوش. اللي وجهها حمراء راه مليحة تبارك الله، والله يسهل. شحال كتقول الثمن؟ كل واحد الثمن ديالو، كاينه 40، كاينه 45، كاينه 50، 55، 60، 70. المهم مسكين غير غيعيط. قال لك المسكين غيعيط كاع اللي وجهها احمر كتكون رخيصة شوية في الثمن الخوت. والصراحة المسكين غيعيط ان شاء الله، ولكن اللي خاطر اللي وجهها احمر اللي وجهها ابيض راه ضروري يتمحن شوية. هاني وانت من المرقدات؟ الشاطمه. لا مليحة تبارك الله. ثمن واحد ولا؟ كله ثمنه، كله الثمن ديالو. اللهم بارك. هذا هو 110. 115. وراه شوف الخوت هذا راه كاين في الرحبه ديال ولاد عزوز. مليحة صح. حتى شتو الزين تبارك الله الخوت. شحال داير الثمن ديالو؟ كنقولوا 7000 درهم. ومن المرقد؟ الشياضمه. الشياطمه. الشياضمه. 7000 درهم. تحية للوليد. تحية للجميع، تحية للمغاربة كاملين. الله يحفظك. مرقد مرقد ما شاء الله، داكشي يا سلام. غتكون ازيلال حتى هي. والحاج حتى المرقد منين؟ السلام عليكم. المرقد منين؟ ها؟ يميل يمشي يمشي يمشينا الخوت ميدلس ميدلس. هاي قول لي قريب والله. الله يسر الامور اخويا، الله يعاون. مكتفه من راسه. لا لا شوف شوف ملي غنديرو في الطوموبيل. ملي غنديرو في الطوموبيل غتكتفيه من رجليه. لا لا طوموبيله تبارك الله زوين. هذا هو الحولي اللي خديت العشيري الخوش. غنديو دابا. حولي الخوته كبر من هذاك اللي شتي اخويا. مشى هذا ثاني. ها هو ثاني نادى ثاني. ثاني ختيم 73 ولا شحال؟ 73 الخوت تبارك الله. الله يدخلهم لك بالصحة والسلامة اخو. تبارك الله. مبارك. وخديت الخويا التامي المليح. ما شاء الله ما شاء الله. 64 64 64 64 64 64 64 كي جاك؟ الله يجعل البركة. حزمه بحقك. صافي دابا الخوت، ودابا راه حنا خرجنا من الرحبه، الله يجعل البركة. حاولي راه زيتو في الطوموبيل غندير صحيبي تامي، الله يدخلوا عليه بالصحة والسلامة. وهنا الخوت غيسالي الفيديو ديالنا، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في شي فيديو جديد. الله يعاونكم، السلام عليكم.